اليوم جايبت لكم فريكة الدياي السورية. راح أعلمكم إياها بطريقة سهلة. سلقنا الدياي 50 دقيقة مع البهارات الصحيحة. غسلنا الفريك غسال عادي، سبعناه بس. حطينا في الجدر سمنة قفشتين وبصل، تبلنا بملح، فلفل أسود، كمون ودارسين. حمسنا لين ذبل عندي البصل. تالي نزلت الفريكة المسبعة وقلبتها بالزبدة السمنة اللي أنا حطيتها. المرق مال الدياي نزلته عليها. شوفي مثل تقريبا العيش. شوفي شكل الفريكة. كل كوب بكوب ونص مرق أو كوب وربع تقريبا، بس يبيلها وقت. قليت الدياي وقليت المكسرات. ملاحظة، ما راح ينشف بسرعة، انت راح تقلبينه تقريبا 40 دقيقة على نار هادية. علينا وعليكم 60,000 عافية.